ملأ الله قلبه من جلاله وعينيه من جماله، فأصبح مؤيدا منصورا. الله سبحانه وتعالى قبض قبضة من نوره وقال لها كوني محمدا فكانت محمدا. اللهم صل وسلم وبارك عليه صلاة تعرفنا بها إياه وتليق بقدره ومقداره العظيم، وعلى آله الميامين وصحبه الغر المبجلين المحجلين، وعلى عباد الله الصالحين في الأولين والآخرين. وارض اللهم على القطب الكتم الختم شمس التجاني وللعظام ودفين فاس، وعلى آله وخلفائه، أخص الخليفة الأعظم الإمام الأمجد وصي الطريقة والأهل صاحب العرجون الإمام سيدي الحاج علي التبسيني، وعلى آله وخلفائه، وأيد اللهم بنصرك المبين ربان سفينتنا وقائد ركبنا وإمام وجهاتنا الأستاذ الدكتور سيدي محمد العيد رضي الله عنه. كن له يا الله في الظاهر والباطن خير نصير، واجعل النصر معقودا في ركابه، آمين آمين آمين. أيها السادة الكرام، أيها السادة الأفاضل، يا عمار بيت الله، بيت الله، أقف عندها برهة قليلة لأنني لا أستطيع أن أفي حق هذا البيت، هذا المسجد، بيوت الله، مأوى الملائكة ومتجه عباد الله الصالحين، بيوت الله فيها يذكر اسم الله، يبجل يعظم يمجد، يسبح له رجال، يسبح له الرجال، يركعون له، يسجدون له، يمجدونه ويعظمونه. كل خطوة يخطوها المؤمن إلى المسجد ترفع له بها حسنة وتوضع بها عنه خطيئة، والله يضاعف لمن يشاء. أيها السادة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخص بها كل واحد منكم باسمه ولقبه وكنيته ومكانته الدينية والرسمية وقربه من ربه. لقد تشرفت كثيرا بدعوتكم لحضور هذا اللقاء المبارك في هذه الليلة الميمونة، لنلتقي بالأحباب في هذا البيت، في بيت الله. الأحباب رجال فهموا كلها الحياة وسر الوجود، فكانوا أنصارا للدين الحنيف وللرسول الكريم وللطريقة والحقيقة الأحمدية. فأردت أن يكون لقاؤنا اليوم هذا الأول موالاة للرسالة الخاتمة والإشادة بنبي الرحمة. فقد تعلمنا في مدرسة الطريقة التيجانية وعلى يد شيوخها وكبار مقدميها تمجيد وتعظيم وتوقير المصطفى صلى الله عليه وسلم. سيدنا محمد بن عبد الله، سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، لما سئل جده عن سبب تسميته بهذا الاسم قال مستشرفا الزمان: إني لأرجو أن يحمد في السماوات والأرض. اسم على مسمى جمع المحامد وحاز المكارم وتفرد بالمثل واستولى على القيم وتميز بالريادة، رحمة مهداة ونعمة مسداة وخيار من خيار وسيد من سيد، يروي المكارم أبا عن جد. اصطفاه الله تعالى ليحمل الرسالة الخاتمة ويبلغها للناس أجمعين، الرسالة التي لا يلفها الضلال ولا يحجبها الغوى
وهي أكثر من الأرض وأكثر من الزمن، وهي باقية بقاء الدنيا إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أردت أيها السادة الكرام اليوم أن أحدثكم عن بعض شمائله صلى الله عليه وسلم، ولو بإيجاز عن طريق الوقفة بما يسمح به الوقت المخصص لهذه الجلسة المباركة. نتمنى أن تحفنا الملائكة وتغشانا الرحمة ويذكرنا الله سبحانه وتعالى في من عنده ويبارك جلستنا المصطفى صلى الله عليه وسلم. وأبدأ أيها السادة الكرام أقرأ على مسامعكم من هذا الكتاب الذي لم يخرج بعد للوجود، فأنتم أول من يستمع إليه. أبدأها أيها السادة الكرام بوجهه الشريف، وقلت في بداية كلمتي أنني لا أفيه حقا عليه الصلاة والسلام، ولكن هاته ومضات، وهاته إشارات، وهاته دلالات، وهاته معالم، اتبعوها واقرأوا عنها وفتشوا عنها. أنا سأضع المعالم فقط ثم بعد ذلك أسير. يقول الله تعالى في الذكر الحكيم وهو أصدق القائلين: قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. الحق تبارك وتعالى ذكر وجه السيد الأعظم صلى الله عليه وسلم في آية سورة البقرة مرتين، وأصبح وجهه الشريف قرآنا يتلى إلى يوم القيامة. روي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لجبريل عليه السلام: وددت أن الله صرفني عن قبلة اليهود التي غيرها إلى غيرها، فقال له جبريل عليه سلام الله: أنا عبد مثلك وأنت كريم على ربك، فادع ربك واسأله. ثم ارتفع جبريل وجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يديم النظر إلى السماء رجاء أن يأتيه جبريل بالذي سأله ربه، فأنزل الله عليه هذه الآية الكريمة: رسول الله عليه الصلاة والسلام جميل الوجه حسن المنظر، ووجهه صلى الله عليه وسلم كالقمر ليلة البدر. عن أبي قرصافة رضي الله عنه قال: بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا وأمي وخالتي، فلما رجعنا قالت لي أمي وخالتي: يا بني، ما رأينا مثل هذا الرجل أحسن وجها ولا أنقى ثوبا ولا ألين كلاما، رأيناه كالنور يخرج من فيه عليه الصلاة والسلام. تقول السيدة عائشة رضي الله عنها: كنت أخيط فسقطت مني الإبرة فطلبتها فلم أقدر عليها، يعني بحثت عنها في الأرض، فدخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فتبينت الإبرة بشعاع نور وجهه فأخبرته، فقال: يا حميرة، يقصد عائشة، الويل ثم الويل ثلاثا لمن حرم النظر إلى وجهه. ويقول سيدنا كعب بن مالك رضي الله عنه: فلما سلمت على رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وهو يبرق وجهه من السرور: أبشر بخير يوم مر عليك منذ ولدتك أمك. فقال: قلت: أمن عند الله يا رسول الله؟ يا رسول الله أم من عندك؟ قال: بل من عند الله. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سر استنار وجهه حتى كأن وجهه قطعة من قمر. قال: وكنا نعرف ذلك. إذا سر استشار وجهه حتى كان وجهه قطعة من قمر، وكنا نعرف ذلك. ويقول سيدنا أبو هريرة رضي الله عنه في وصف وجه النبي صلى الله عليه وسلم: كأنما الشمس تجري على وجهه. وقال أبو
طفيل كان عليه الصلاة والسلام أبيض مليح الوجه. ويقول الربيع بن معوذ: لو رأيته لقلت الشمس طالعة. وفي رواية: لأرأيت الشمس طالعة. وتقول امرأة من همدان وهي شديدة الوصف: حججت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، رأيت وجهه كالقمر ليلة البدر، لم أرى قبله ولا بعده مثله. وعن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: جاءني جبريل فقال: إن الله يقرأ عليك السلام ويقول لك: حبيبي، إني كسوت حسن يوسف من نور الكرسي، وكسوت حسن وجهك من نور عرشي، ولكنه لم يفتتن به كيوسف عليه سلام الله. وجاء عن سيدنا جابر بن سمرة رضي الله عنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في ليلة أضحيان، يعني معناها ليلة مقبرة، أضحيان معناها فيها القمر، وعليه حلة حمراء، فجعلت أنظر إليه وإلى القمر، وإلى القمر. هذا جبريل يقرأ عليك السلام. فقلت: وعليه السلام ورحمة الله وبركاته، إنك ترى ما لا نرى. وكذلك نرى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام كان يرى ما لا يرى الناس الذين يجلسون معه. كذلك سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يرى الجن وهي مخلوقة من النار. جاء عن ابن مسعود رضي الله عنه أنه قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات ليلة ففقدناه، فالتمسناه في الأودية، بحثنا عنه في الأودية والشعاب حتى قلنا اغتيل، فبتنا بشر ليلة. فلما أصبحنا إذا هو جاء من قبل حراء، فسألناه فقال: أتاني داعي الجن، فذهبت معه فقرأت على الجن القرآن الكريم. ويرى سيدنا محمد الشياطين ببصره الشريف. وعندما مات النجاشي رفع الله لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بيت النجاشي، رفع الله سبحانه وتعالى لسيدنا محمد بيت النجاشي وجنازته وهو ببلاد الحبش، فرآه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم من المدينة المنورة وصلى على جنازته، وهذا دليل على قوة بصره الشريف. ورفع له بيت المقدس حين وصفه لقريش صبيحة الإسراء والمعراج، ورفعت له الكعبة المشرفة حين بنى مسجده بالمدينة المنورة حتى تستقيم قبلة البيت مسجد رسول الله عليه الصلاة والسلام. وكذلك عند تجديده للقبلة ومسك الختام وختام المسك، رؤية النبي صلى الله عليه وسلم للحق تبارك وتعالى. لقد رأى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم مولانا جلت قدرته وسما شأنه رؤيا حق، لأنه ما زاغ البصر وما طغى. للحق تبارك وتعالى ليلة المعراج رآه بعيني رأسه، وذلك مرتين، الأولى بقاب قوسين والثانية بسدرة المنتهى. قال تعالى: ما زاغ البصر وما طغى. سمع الرسول عليه الصلاة والسلام. يقول الحق تبارك وتعالى: قبل أن أتحدث عن سمع النبي صلى الله عليه وسلم أقول لكم بأن الله سبحانه وتعالى أقسم بالتراب الذي يمشي عليه النبي عليه الصلاة والسلام،
وهذا البلد الأمين. وشو البلد الأمين؟ هي مكة التي كان يسير عليها يمشي عليها النبي صلى الله عليه وسلم. يعني ربي سبحانه وتعالى أقسم تعظيما للنبي صلى الله عليه وسلم بالتراب الذي كان يمشي عليه النبي صلى الله عليه وسلم. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: وإذ صرفنا إليك نفر من الجن يستمعون القرآن فلما حضروا قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. صدق الله العظيم. تبين بالآية الشريفة أن الجن سمعوا الرسول صلى الله عليه وسلم الرسول الأعظم يقرأ القرآن. سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به. القرآن أثناء الصلاة في بقعة تسمى بطن نخلة، وبعد نهاية الصلاة كلمهم وكلموه وأخبرهم بأنه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمرهم بالإسلام، فرجعوا إلى قومهم منذرين. والله سبحانه وتعالى ما أكرم سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام بالصوت الحسن. جاء في الحديث الشريف: ما بعث الله نبيا إلا حسن الوجه حسن الصوت، فكان نبيكم صلى الله عليه وسلم أحسنهم وجها وأحسنهم صوتا. هذا الحديث من الأحاديث الصحيحة رواه الترمذي. كان صوت رسول الله صلى الله عليه وسلم حيث يبلغ لا يبلغه غيره. أعطيكم دليل على هذا الكلام. حجة الوداع قديش فيها حجة الوداع؟ تقريبا 90,000. لأني قاعد بكم يدروني شو مكبر صوت ما كنتش تسمعني تفكرك. رسول الله عليه الصلاة والسلام هك الناس اللي يقعدوا كله هذه بركة خاصة. هك الناس اللي حضروا خطبة حجة الوداع كل سمعوها. الخطبة اللي لخص فيها النبي صلى الله عليه وسلم 23 سنة من الدعوة الإسلامية. نزيد لكم كرامة أخرى أن الإنسان كي يرفع صوته. كنا نرفع صوتي الآن نقدر حنا قلقة مش يسمع هاك اللي في الآخر خلاص. سيدنا رسول الله عليه الصلاة والسلام كان يتكلم بصورة عادية كما يسمع الحذاء كما يسمع رقم 90,000 اللي هي خلاص. وهذه كرامة من كرامات النبي عليه الصلاة والسلام في الصوت عند النبي صلى الله عليه وسلم. إذن وكان صوت رسول الله صلى الله عليه وسلم يبلغ حيث لا يبلغه غيره، وصوت سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام يسمعه القريب والبعيد على حد سواء. روي عن السيدة عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم جلس يوم الجمعة على المنبر فقال للناس: اجلسوا، فسمعه عبد الله بن رواحة وهو في بني غنيم فجلس في مكانه. واحد في ورناس وهو يتحدث بالواد. يبقى بني غنيم حي من الخزرج سكنوا سرق المسجد النبوي في زقاق به ديارهم كما جاء عن أم هاني رضي الله عنها. وجاء عن أم هاني رضي الله عنها: كنا نسمع قراءة النبي صلى الله عليه وسلم في جوف الليل عند الكعبة وأنا على عريشي دايرة زريبة خارج المدينة خارج مكة. وأخرج ابن سعد وأبو نعيم عبد الرحمن بن معاذ التيمي قال: خطبنا رسول الله عليه الصلاة والسلام بمنى ففتحت أسماعنا، وفي لفظ ففتح الله أسماعنا حتى أن كنا نسمع ما يقول ونحن في منازلنا. وفي حجة الوداع اللي قلتها كان مع رسول الله عليه الصلاة والسلام جمع غفير من الصحابة. العدد بتاع قداش؟ 90,000. مرة تكلم في سوق جمعة وسمع غير 90,000. وألقى عليهم خطبة الوداع بعرفة فكان يسمع آخرهم كما يسمع أولهم. وأما سمعه الشريف فكان يمتاز بسماع الأشياء التي تقع في السماء
مصداقا لما روي عن أبو ذر رضي الله عنه، عن أبي ذر رضي الله عنه، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني أرى ما لا ترون وأسمع ما لا تسمعون. أتت السماء وحق لها أن تمت، ليس فيها موضع 4 أصابع إلا وملك واضع جبهته ساجد لله سبحانه وتعالى. وفي حديث آخر معناه شاف النبي صلى الله عليه وسلم أشياء ما نشوفهاش الناس العاديين. قال: السماء المليانة هذه اللي ربي يتحدى بها الناس يرجع إليك البصر خاسئا وهو خاسئ. الإنسان يحاول يشوف يقلب وجهه في السماء، يشوفش نهاية الحال، يستحيل. حتى بالآلات هذه مازال ما قدوش يشوفوا النهايات. يرجع إليك البصر خاسئا وهو حسيب، ما تقدرش تشوف، لأن البصر داير ربي سبحانه وتعالى فيها المقلة هذه باش يشوف حوايج معينة، يشوف عامي، يشوف سيارة، يشوف حوايج معينة، باش يشوف ملكوت السماء والأرض، هذه البليارات من السنوات الضوئية في العالم. سيدنا رسول الله كان يشوف وش كاين، لأن حتى سيدنا موسى أنتم عارفين، حتى سيدنا موسى قال ربي ولي يشوف، قال: انظر إلى جبل. فلما تجلى وش وقع له الجبل هذا؟ دكا، أصبح كل الغبرة تاع الفريمة، ولأن عينين سيدنا موسى وعينين البشر كل مدورين مش يشوفوا، ولكن ربي سبحانه وتعالى رآه سيدنا رسول الله عليه الصلاة والسلام بعيني رأسه كرامة خاصة للمصطفى عليه الصلاة والسلام. وألقى عليه الخطوة. أيوة. وأما سمعه الشريف فكان يمتاز بسماع الأشياء التي تقع في السماء، مصداقا لما روي عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه قال رسول الله: إني أرى ما لا ترون وأسمع ما لا تسمعون. أتت السماء حق لها أن تمت، ليس فيها موضع 4 أصابع إلا وملك واضع جبهته ساجد لله. وفي حديث آخر عن عكيم بن حزام رضي الله عنه قال: بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم بأصحابه إذ قال لهم: تسمعون ما أسمع؟ قالوا: ما نسمع من شيء يا رسول الله. قال: إني لأسمع أطيط السماء وما تلام أن تمت، ما فيها من وضع شبر إلا وعليه ملك ساجد أو قائم. العطيط وشو هذا؟ العطيط هي الأصوات. السماء مليانة بالملائكة. وفي رحلة المعراج سمع صوت الملائكة يقولون: يا سيد التفت إلينا. كانوا سيدنا جبرائيل يمشوا: التفت إلينا وأقبل بوجهك علينا. فقال: من بلغ هذا المقام الأعلى لم يلتفت إلى غير المولى سبحانه وتعالى. سيدنا رسول الله قال: اني رايح في المولاية اللي يوصلها الرأس هذه لو بيشوف غير مولاه جلت قدرته وسما شأنه. ثم نودي: يا محمد أنت الليلة صفينا. وفي رواية للبخاري في الصلاة. ثم عرج حتى ظهرت للمستوى، قال: حتى ظهرت للمستوى أسمع فيه صريف الأقلام وتصويتها حال الكتابة. الصوت اللي يديرها القلم بما يكتبه المولى جل قدرته وسما شأنه في عالم الملكوت وعالم ما كان وما يكون وما سيكون وما لم يكن لو كان كيف كان يكون، وتصويت حال الكتابة. والمراد ما تكتبه الملائكة من قضاء الله سبحانه وتعالى وقدره. وسمع المصطفى صلى الله عليه وسلم من العلي الأعلى: أدنو يا خير البرية. من حوالي تسمعها النبي صلى الله عليه وسلم، قال له: أدنو يا خير البرية، أدنو يا أحمد، أدنو يا محمد، ليدنو الحبيب فأدناني ربي
حتى كنت كما قال تعالى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. سمع السيد الأعظم تقدم يا خاتم النبيين، فقال تقدمت يا رب العالمين، فقال وعزتي وجلالي لأنشرن ذكرك ولا أشرحن صدرك ولا أرفعن قدرك ولا أشفعنك في العصاة المذنبين ولا أصلين على من صلى عليك من المؤمنين. يقول الإمام النبهاني في كتابه الطيب الغراء: كان أنفاه أحسن الناس صوتا وبعيد المدى رواه المراء. فالرسول عليه الصلاة والسلام إن شمائل المصطفى الأكرم صلى الله عليه وسلم عظيمة القدر جليلة الوصف، يحلو الحديث عنها لأنها من شمائل أشرف مخلوق، يعني واسعة في غير إفراط، فهي من شمائل أشرف مخلوق وأعظم صدوق، ومن شمائله شريف فمه صلى الله عليه وسلم. فلقد كان صلى الله عليه وسلم ضليع الفم. مش معنى ضليع؟ يعني واسع في غير إفراط. ضليع الفم، والعرب تمدحه للدلالة على الفصاحة. الإنسان ما يكونش فم ضيق تخرج الحروف كاملة من مخارجها، لأن الحروف وشو يقومها؟ ما هو الشيء الذي يقوم الحروف؟ تقومها الشفتان وحركة اللسان مع الأسنان. إذن العرب تشتهي الفم الضليع لأن الحروف تخرج سليمة دقيقة كاملة ويغذيها اللسان والأسنان والفم الضليع. وتذم صغر الفم وكذلك أسنانه في غاية من الجمال والتنظيم والنظافة والبريق. وكان سيد الوجود صلى الله عليه وسلم أفلج الثديين، أنت شو الفراغ بين الزوز السنين القواطع عليه الصلاة والسلام، يعني بعيد ما بين الثنايا والرباعيات. إذا تكلم رؤي النور يخرج من بين ثناياه. وكان صلى الله عليه وسلم قوي الأسنان، وهذا هو المقصود من رواية عظيم الأسنان، والمراد شدتها وقوتها تمامها. وكان عليه الصلاة والسلام أحسن عباد الله شفتين. جاء عن أبي قرصافة، هذا واحد وصاف، جاء عن أبي قرصافة رضي الله عنه قال: بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا وأمي وخالتي. فلما رجعت، يعني عودت المقطع اللي درت به، يا بني ما رأينا مثل هذا الوجه أحسن وجها ولا أنقى ثوبا ولا ألين كلاما، رأيناه وكأن النور يخرج من فيه. انتقل الآن إلى دم الرسول صلى الله عليه وسلم. نحرص فصيح اللسان. هذا كتاب إن شاء الله النهار يجيكم يوم يطبع عليكم عندكم إن شاء الله. نشوفوا دم النبي صلى الله عليه وسلم. واستمعوا إلي واستمعوا إلى ما أقول. لما مات أبو طالب عم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، نالت قريش من النبي صلى الله عليه وسلم بالأذى ما لم تكن تناله منه في حياته. خرج سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم للطائف، ضاقت به الأرض بما رحبت، خرج للطائف. وأنتم تعرفون ما حدث له بالطائف، سوف نتوسع في هذا الموضوع. ومعه مولاه زيد بن حارثة يطلب ثقيفا للنصرة
النصرة والعون على نشر دين الله. وسميت الطائف بهذا الاسم لأن رجلا من حضرموت نزل بها وقال لها أهلها: أتريدون أن أقيم لكم حائطا يحيط ببلادكم؟ فوافقوه على ذلك فبناه وسماه الطائف. الحيط هذاك اللي بناه كيما الأسواق العربية اللي يديروها على المدن، هذا يعني سموه الطائف. بنى لهم الحيط يطوفوا، هذا يسموه الطائف. الحيط هذاك طاف بالطائف وسماه الطائف. تحدث سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم مع أهل الطائف حول الإسلام فلم يقبلوه وسلطوا عليه السفهاء أكرم الله السامعين، وهذه البقعة المباركة. وسلطوا عليه السفهاء والبعيد والعبيد يسبونه يصيحون به يرمونه بالحجارة حتى أدموا رجليه، وفي لفظ حتى اختلطت نعلاه بالدماء. وسيدنا زيد بن حارثة يقيه بنفسه حتى جش رأسه عليه الصلاة والسلام. يقول سيد الوجود صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام كي ضرب راسه وبدأ الدم باش يسيل وباش يوقع على الأرض، استمعوا إلي ماذا حدث في عالم الملكوت عند ربي سبحانه وتعالى. فإذا بسحابة كي ضرب راسه هكا جوش رأسه، يقول سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام: وإذا بسحابة قد أضلتني فنظرت فيها فإذا فيها جبريل عليه السلام فناداني فقال: إن الله قد سمع قول قومك وما ردوا به عليك، وقد بعث إليك ملك الجبال لتأمره بما شئت. فناداني ملك الجبال فسلم علي ثم قال: يا محمد إن الله قد سمع قول قومك وما ردوا عليك، وأنا ملك الجبال، وقد بعثني ربك إليك لتأمرني بأمرك إن شئت أن أطبق عليهم الأخشبين. أخشبين جبلات. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بل أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يعبد الله وحده ولا يشرك به شيئا. عظمة النبي صلى الله عليه وسلم وسماحته. وقال أبو أمامة: رمى عبد الله بن قمنة رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أحد فجش وجهه وكسر رباعيته، فقال: خذها وأنا ابن قمنة. فقال له الرسول صلى الله عليه وسلم: دعني. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يمسح الدم من وجهه: أقماك الله. فسلط الله عليه تيس جبال تيس تاع جبال، كان شبه صراحة سلط عليها الله سبحانه وتعالى تيس في يعيشوا في الجبال نضحك. قال له: أقماك الله. إذا تيس جبل معناه معز جاري لكن عيز في الجبال، فلم يزل ينطحه حتى قطعه قطعة. رمى عليه الحجر وقال له: أنا ابن قمنة خذها. الرسول صلى الله عليه وسلم قال له: سيدنا رسول الله أقماك الله. سلط ربي عليها التيس هذا ثم ينطح فيه حتى يقصصها أطراف وش. ويوم أحد قال الأوزاعي: بلغنا أنه لما خرج النبي صلى الله عليه وسلم لما جرح النبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد أخذ شيئا فجعل يمسح به دمه ويقول: سيدنا رسول الله عليه الصلاة والسلام في أحد ما خلاش الدم يتاح في الأرض. اسمعوا هذه المليحة، ما خلاش الدم بتاعه ينزل إلى الأرض.
يقول لو وقع منه شيء على الأرض لا نزل عليهم العذاب من السماء. ثم قال اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. وجاء عن سيدنا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وهو الذي أسلم قديما بمكة المكرمة سادسة ستة، عبد الله بن مسعود بعد من الستة الأوائل، وكان عليه الصلاة والسلام يكرمه ويدنيه يقربه، وهو صاحب سره وسواكه ونعليه وطهوره في السفر، وبشر رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبشره الرسول صلى الله عليه وسلم بالجنة. عبد الله بن مسعود واحد من المبشرين. وكان يشبه رسول الله صلى الله عليه وسلم في هديه وسمته. مات عن 69 سنة، وصلى عليه الزبير بن العوام ليلا ودفنه بالبقيع بإسانة الله ذلك وصية. وكان صلى الله عليه وسلم قد آخى بينهما، هو عبد الله بن الزبير. يحكي نبينا أن من الأنبياء صلوات الله وسلامه عليه ضربه قومه فأدموه وهو يمسح الدم عن وجهه ويقول اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. وجاء في الخبر سأل نبينا عليه الصلاة والسلام جبريل هل أصابتك مشقة؟ أنتم عارفين يا إخوتي الأعزاء أن كان ملائكة مقربين، سيدنا إسرافيل، سيدنا ميكائيل، سيدنا عزرائيل، سيدنا كلهم اللي كلف ربي، سيدنا جبرائيل اللي كلف ربي المهمة فرح بها راح، كلف بالمطر راح، واللي كلف بالريح راح، واللي كلف بعد سيدنا عزرائيل ابتعد قال أنت راك فالمهمة يعني واحد في ضوء البيت في الزربية وفي الحطة يعني يروح الجبانة يعني قال له أنت ديك مش يقولوا عزرائيل مكروه ما يقولوش لا ضربات كريم لا مسكين ساجد في الجامع عتيق يطلع في راسه لا هو كذا ضربات التاكسي ما يجبدش خلاص وقام بهذه المهمة على أحسن وجه. إذا سيدنا رسول الله عليه الصلاة والسلام يسأل سيدنا جبرائيل صاحب المهمة الكبرى، الرسالة بين الله وبين رسوله المقربين وبينه وبين نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. ما عدا الصلاة بجبهة سيدنا جبرائيل، ما عدا الصلاة أعطاها ربي سبحانه وتعالى لرسول الله صلى الله عليه وسلم مباشرة ليلة الإسراء والمعراج. أما البقية كل القرآن وغيره شبه منه سيدنا جبرائيل عليه السلام. سيدنا رسول الله يسأل جبريل قال ربي أنت نهار كلفت بمهمة جاتك صعيبة؟ قال نعم. قال 4 مرات يجيني يتكلف بمهمة ويجيني من أصعب مش أنتم يا خيالي تتكلفوا بالمهمات هذا الملائكة والملائكة الكبار ويتعبوا يعني مثلا أمور عادية. هاي تقرأ عليكم النص اللي ورد في حديث النبي صلى الله عليه وسلم. سأل نبينا عليه الصلاة والسلام جبريل هل أصابتك مشقة وتعب من نزولك من السماء؟ قال نعم في 4 مواضع، لأن 4 مرات منك صعوبة كبيرة في الجيال. وشو معنى 4؟ قال لها الأولى حين ألقي إبراهيم في النار. قال له ذاك الوقت كي جماعة داروا في المنجنيق وعطوه بعثه ريح النار بين المنجنيق والنار. قال له كلمني ربي سبحانه وتعالى ووقتها كنت تحت العرش، فقال الله تعالى أدرك عبدي، فأدركته وقلت له ألك حاجة يا إبراهيم كيش بتحتاجني نحلاك؟ قال لا أما لك فلا، أما إلى الله فعلمه بحالي يكفي عن سؤالي وعارف وهو اللي بعثك أو مفتوح عليه الرجل يشوف هو بين المنجنيق والنار وقاعد يشوف اللوح المحفوظ شفت الأنبياء. قال فأدركته وجعلت النار بأمر الله سبحانه وتعالى بردا وسلاما على إبراهيم. هذه الأولى. قال هكا هبط من تحت العرش إلى أن أدركت سيدنا
صعوبة جدا كبيرة، رغم أنها عندها من الأجنحة وعندها من القدرة وعندها من القوة وعندها من التمكين ما أعطاه الله سبحانه وتعالى لا يصعب عليه شيء، ولكن مهمة قوية ومهمة صعبة. فأدركت له فقال أما إليك فلا. الثانية حين وضع إبراهيم عليه السلام الله السكين على إسماعيل عليه السلام الله. إسماعيل هذه كلمة عبرية نعم سيدي، هذه كلمة عبرية كلمة متألفة، نقولها بالعربي متألفة من قطعتين كما يقولوا عبد الله، بيت المقدس وبيت الله، اسم مركب من كلمتين. إسماعيل كلمة عبرية، إسماء معناها الفتاة، عيل الصابر، الفتاة الصابر. علاش فتاة صابر؟ شوفوا معنا الآن نقولها للوليدات باش يفهموا رواحهم مع أخواتهم وعماتهم. قال لك نعاود لكم الخطاب وشو قال له يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. حط على كرسي من زبس من جبس. فلما أسلم وطلع عينيه، لما أسلم وتله للجبين وش دار الطفل هذاك؟ قال لباه سيدنا إبراهيم سيدنا إسماعيل هذا الفتى الصبر، الفتى الصبر. يقول الولد لباه يقول له أمسك وثاقي شد وثاقي جيدا يا أبي ربما كنت في سكرات الموت فأؤذيك. شفتوا أولاد الأنبياء ناس متربية مليح تربوا في بيوت النبوة. قال شد وثاقي جيدا ربما وضعت المدية في رقبتي وكنت في سكرات الموت فأؤذيك. إذا شد وثاقي جيدا، ولذلك سمي وهي كلمة عبرية الفتى الصابر. هذه يدبر على واحد واش يدير له. قال لك سيدنا إبراهيم هذه الثانية الصعوبة اللي لقاها سيدنا جبرائيل، وضع له المدية الموس على رقبته الابتعاد باش يتحط شفرة الموس على رقبة الفتى الصابر سيدنا إسماعيل عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام. كلف ربي سبحانه وتعالى سيدنا جبرائيل باش يبدل المدية يروح للجهة الأخرى اللي ماهيش مسنونة وماهيش حادة. هذه لازمها يعني أقل من رمشة عين. هذه كيف هي صعوبة سيدنا جبرائيل؟ هذه حركة قوية جدا بدلنا وفديناه بذبح عظيم. فكانت أقل من طرفة العين. قال فأدركته طرفة عين فقلبت له السكين. هذه الصعوبة الثانية. الصعوبة الثالثة حين جشت الكفار وكسروا رباعيتك يوم أحد قال الله تعالى أدرك دم حبيبي فإنه لو سقط من دمه على الأرض قطرة ما أخرجت منها نباتا ولا شجرا قبضت دمك بكفي ثم رميته في الهواء. لأن كنت أهدم النبي صلى الله عليه وسلم في الأرض ما عادش تجيب حتى ماء. الجانب الرابع هي قبل هذه الترتيب معذرة على هذا الترتيب. حين ألقي يوسف في الجب أخوة يوسف شدوا سيدنا يوسف عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام ورموه في الجب. في فترة تعبين راس البير للجنبين والسوافة طرفة عين. قال لا أدرك عبدي يوسف. قال فأدركته قبل أن يصل إلى قعر الجب أخرجت له حجر من أسفل البئر فأجلسته عليه. هذه الصعوبة أيضا الرابعة. بكاء النبي صلى الله عليه وسلم. لا مش ما طولش حاجة. بكاء الرسول صلى الله عليه وسلم ودموعه. ذكر القرآن الكريم الذقن لأنه أول ما يلقى الأرض من وجه الساجدين ويزيدهم علما ويقينا بالله سبحانه وتعالى. شرف المؤمن في سجوده. الشرف الإنسان يكون في قمة الشرف، في قمة العزة، في سموق الجسد البشري وعلوه وارتفاعه عندما يكون ساجدا للذي خلقه وسواه. قال ويزيدهم علما ويقينا. قال الله تعالى ويقينا بالله تعالى وأول العالمين بالله والمتيقنين به هو السيد الأعظم صلى الله عليه وسلم. فهو كثير البكاء عند سماع القرآن الكريم
جاء عن سيدنا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرأ علي القرآن. قلت يا رسول الله أقرأ عليك وعليك أنزل؟ قال إني أحب أن أسمعه من غيري. فقرأت عليه سورة النساء حتى جئت إلى هذه الآية فكنت فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. قال حسبك الآن، يكفيك، حسبك يكفيك الآن. فالتفت فإذا عيناه تذرفان دمعا، ومعنى حسبك الآن يكفيك ذلك. فلما كان سيد الوجود عليه الصلاة والسلام هو الشاهد وهو السامع بكى على المفرطين الذين يفرطون فيما أنزل من عند الله. وقيل بكى لما تضمنته هذه الآية من هول المطلع وشدة الأمر، إذ يؤتى بالأنبياء شهداء على أممهم بالتصديق والتكذيب. وقيل بكى فرحا بقبول شهادة أمته وتزكيته لهم ذلك اليوم. وكان سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ولد له اسمه إبراهيم من السيدة ماريا القبطية، إلا الذي باسمه خليل سماه، من السيدة ماريا القبطية. لم يعش كثيرا، ولما احتضر أخذه في حجره وقال يا إبراهيم إنا لن نغني عنك من الله شيئا. ثم ذرفت عيناه وقال إن بك يا إبراهيم لمحزونون، تبكي العين ويحزن القلب ولا نقول إلا ما يرضي الله. ويقول سيدنا أسامة بن زيد أرسلت السيدة زينب الكبرى بنت النبي عليه الصلاة والسلام إلى أبيها العظيم تقول له إن ابني قد احتضر، جده النبي صلى الله عليه وسلم، إن ابني احتضر فأشهدنا هينا، يعني أحضر معنا. فأرسل يقرئ السلام، بعد ذلك